بعد كل اللي حصل واللي عملته الست الغريبه دي في مامة شهر برضو عايزه تحضري فرحهم؟ انتي يا شيخه مبقاش عندك دم؟ ما بقيتيش تحسي بصاحبتك واللي حصل لها؟ كل همك انك تروحي تشوفي سي حازم بتاعك ده وخلاص؟ وايه اللي جاب سيره حازم دلوقتي؟ انت فاكراني عبيطه ومش فاهمه؟ انت عايزه تروحي الفرح ليه يا نازين؟ لا على فكره انا رايحه عشان غدا مش عشان حازم. الموضوع ده منتهي نادين وخلصنا خلاص ومش هتكلم فيه. مش هتروحي الفرح يعني مش هتروحي الفرح. انا ماشي. يعني انت كان لازم تقولي لها يعني؟ ما كنت جيتي من وراها؟ وبعدين ده فرح بالنهار يعني كنت هتروحي بدري. انا كنت عامل حساب ان انا هشوفك. طيب ماشي يا نادين. خلاص يا نادين هعمل ايه؟ يلا باي باي. باي باي. انا مش فاهم انا ام نادين دي ست غريبه جدا ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ انا تمام تمام. يخرب بيتك انت اصطبحت تاني يا ابني. يا ابني فوق شويه بقى يا ابني فوق شويه بقى يا عم. فوق ليه؟ ما انا كده كويس. طب يلا عشان متاخر على الفرح. فرح؟ فرح مين ده؟ اهلا. ده في فرح وفي معازيم والدنيا خربانه معانا. بص انا وانت هنروح فرح ولما وناس وغاده وسليم ولولولي هتفضحنا يا عم. تهز في الكلام ده كله. انا اصلا بكره الكل. بكره مرات ابويا واولادها. اقول لك على حاجه كمان، انا اصلا بكره ابويا. طب حبين انا ويلا عشان ما نتاخرش. يا عم بقى ما تفصلنيش، انا ما صدقت. بيجو يلا حبيبي. يلا يا بابا. يا عم حاضر. يلا حبيبي يلا. ده ايه ده؟ استر يا رب استر يا رب استر يا رب. استاذ جلال الحقيقة يا دكتور الله يخليكي. شهد بقالها كتير جوه ومحدش خرج قال لي حاجة. ما تقلقش أنا بتابع مع الدكتورة بتاعتها وهي لسه بتجهزها. وأنت عارف الولادة قبل ميعادها ما بتبقاش سهلة. طب وهي ليه تولد قبل ميعادها؟ دكتورة خايف لا يحصل لها حاجة. ما تقلقش أنا هطمنك عليها. بعدين أنت ليه واقف هنا؟ روح استريح. طب الله يخليكي. ادخلي بصي عليها بصة وطمنيني. حاضر حاضر. جلال أخبار بنتي إيه؟ في العمليات يا هدى. طمنيني يا دكتورة أخبار شهد إيه؟ ما تقلقيش هي كويسة أنا هطمنكم عليها. ادعوا لها أنتوا بس. إن شاء الله. عن إذنكم. إن شاء الله. إن شاء الله. طمني. يا رب يا جلال. الظروف النفسية اللي تعرضت لها من بداية الحمل وعدم الراحة، كل ده عمل تشنجات في عنق الرحم وعشان كده مضطرين نولدها بسرعة. وده ما يعملش خطر عليها او على الجنين؟ نبض الجنين مش مطمني عشان كده بعدت جبت اخصائي الاطفال يجي وربنا يستر. بصي مش عايزاكي تقلقي خالص، هي واخده مسكن شديد قوي مش حاسه باي حاجه. ربنا يستر.